عندي ذكريات باهيه اليوم. malheureusement جمهور يعني فما شوية provocation، mais ربي يهديهم وكهو. ماتش اليوم كيفاش كان؟ كان ماتش باهي بالنسبة لنا، نحن جينا على 3 points، malheureusement جبنا كان 1 point، mais يعني مش ماتش خايب. حبينا نجيبوا الربح نتاعنا، كانت عندنا l'envie باش نقدموا مقابله خير من هكا، mais الحمد لله dans tous les cas مازال قدامنا برشا ماتشات. عندنا ماتش في سوسة نحضروا كما يلزم ونروحوا ب résultat positif ان شاء الله.